ايوه شاويش ايوه الشاويش عبد رب اتجوزيه ده ابن حلال جوي. لا انا ما اتجوزت حد بعيد عن ناتي. تعال ما وضبك كده هو انت بعد الرقص. امال عايزه تتجوزي ايه؟ عايزه اتجوزه ده ما يكونش بعيد عني، يكون قريب مني، شايفني وشايفاه، عارفني وعارفاه. وده اللي جيت فين دي؟ موجود. تعرفيه من زمان؟ من 3-4 أشهر. بتشوفيه كل يوم؟ وكل ساعة. ازاي وفين؟ ساعات بيجيني وساعات بروح له. ما راجل جزمة صحيح. سايقة على سيدي المرسي ما تشتري. طب الله هضربه بالشوز؟ راجل عازب زي ده يسمح لنفسه انه يتكلم معاكي وانت ست عزبة زي ماني واقف دلوقتي السلام عليكم. هاي الشاويش عبعان. تعايا بس شاويش. ما يصحش عيب على الغرب واني اقع في الغلط. عمرك ما بتوقع في الغلط. عداك العيب. وكتاب الله المجيد. ده انت فلاج. يا اختي افرد افرد ريشك ولا يهمك افرد. افرد اتفضل احط. استريح استريح في اوضه المسافرين. تعال بس ما تتجلهاش قوي كده لا يحصل لك حاجه. تعالي هنا تعالى في الفسحه يا دي تعال. فين؟ تعالى في الحتة اللي في ريحي دي يا اخوي. افصح يا بيه. اني افصح وماله؟ افصح ده السور اللي هناك دي. انت سميته سور؟ تعال. صحيح هذا عشان اجي هذا. وليه عايزة تقولي ايه؟ افصح بيه. لا بقى خلينا في ريح بعض علشان ما نتخانقش. ما يصحش يا ست ساكيني. حد انا في البلد يقولوا يا عبد العال ما تقعدش جنب بنتي. مين قال لك ان انا بنتي؟ ايوه انا عزبتي. عزبتي. مين ترى للي ان بس يا اخوي انت ما صدقت يا ما هذا بالك يا ست ساكينه. حد انا في البلد كانت تيجي بنت غزيه في الموالد تقعد تغني طول الليل وتقول مين ايوه اقعد طول الليل ادور على اللي اسمه مين ده ما لاقيهوش. امال ايه لقيته فين؟ طلع مش من بلدني. امال منين؟ من فتشني. من فتشني. انت تعرفي ايه؟ قول لي يا سعبعات. ايوه. ما فكرتش في يوم من الايام كده وانت قاعد في الكراكون وانت قاعد على الترعي؟ ايوه. بعد السن الطويل ده انك تتأهل يعني تتجوز. اتجوز؟ ايه. طب دي مين البهيمة الحمارة اللي ترضى بي؟ ليه باجي هل بدت اني من الحمارة دي اللي ترضى بي؟ البهيمة؟ ومفصح غادي في... افصح ولا تيجي عدا ولا غاد. ليه في ايه يا ست سكين؟ الملف السعدي عبعان وانت عليك لفظ يهد جبال. ايه الحمارة البهيمة؟ انت قاعد على الترعة هناك في بلدكو. لا لا ما مقصودش. عيب ده انت جنب واحدة على فرانكا ده دخان. وكتاب الله مقصود. انا عايز اقول انا امباشا ما هيت على جدي. لو اتجوزت ارنبه اكفيها مرسيم وحشيش منين؟ ايه مرسيم والحشيش مش مهم يا سعبعال. الفلوس لازمه لحاجات كتيره قوي. الفلوس مش كل حاجه يا عبعال اسالناني. انت ترضي تتجوزي واحد كحيان زيي؟ ايوه ده انا اللي حط عيني عليه ده هوت ما في زيته في الدنيا. ده انا لما بسمع صوته من تحت. ايوه من دير السيل. وحياة سيدي المرسى ابو العباس ما تتصورش قد ايه اني اهدي. انا عمري يا اخويا ما شفت راجل لحمه تحت عظمه. تعال يا عبعان تعال نشموا الهوا شويه. تعال شموا ايه؟ نشموا الهوا. ايه هو ده اللي بيقول عليه المشي للركب؟ تعال استريح. ايوه احنا فين؟ احنا في كوم الشقاف. هو دي الشقافة؟ ايوه بس احنا قاعدين على الكورنيش في الازاريط. طب قولي لي يا ست ساكينة اللي انت رايداه وحط عينك عليه وعايزة تتجوزيه اسمه ايه؟ ايه كل واحد له هواية يا عبعان. يا ترى انا هوايتي لما بخش الحمام بقول مين وحاجات بقى بس انا ما بقولش اما دي. وفي بقى حاجات لي سيد درويش والحمد البحر والحاجات دي كلها بفضل اغني وتقولوا كده. انت بتقول ايه؟ بالك يا ست ساكينة من كد شهرين فاتوا دخلت الحمام استحمى حماية العيد الكبير. ان يا دوبك دخلت قلت ليل يا عيد جابوا الميدان. عليك العين سيبك من ليل
وخليك في العين. ايوه العين. اول حرف من اللي بحبه عين. واكتب الله المجيد عين. عوضان عين عين عين. طب سهليها شوي. عيني عين عبعال. ايه عين عبعال؟ ايوه ماني عارف اسمي. لا انت سهليه. انا بسهلها لك. عين عبعال. عين عبعال. ما حتيجي ان شاء الله. ايوه ان شاء الله حتيجي. عين السرة. عين عبعال. عين ما هو عين. عين حتيجي. عين عبعال. انت عايز العنطلون في حاجة؟ ما بقى اسمه عنطلون كمان. ايوه عرفته. اول حرف عين. احمد. احمد. بينادولك بيقولوا لك يا ايه يا عصور. وساعات يا شويش. لكن انا من حال المبتدا امباشي. امباشي في ايه؟ في الحكومه. ماني عارفه انك في الحكومه. الاسم ايه؟ اسم اللباب. انا بيقولوا لي يا سكيني. اما امي زلطتني سمتني سكيني. ما كل واحده بتتزلط من هنا اول بيسموها سكيني. يعني لا بيسموني. يعني انت زلطتي؟ انا زلطت. سموني. سموكي؟ ايوه. ولسه عايشه؟ لا سموني مش سمموني. انت فقيق قوي. نبيه سموني سكينة. ولما يدلعوني يقولوا لي يا سكينانة. روح يا بنتي يا سكينانة. تعالي يا بنتي تعالي تعالي. انت بينادولك يقولوا لك يا ايه. طب الله اللي يقول لي تعالى يا سكينانة خزق عينيه. المحروس اسمه ايه؟ المحروس ابن عمي. تعرفيه؟ يا لهوي. مالك يا ست سكينة؟ ايه يا عبعال جرالك؟ ايه يا عبعال؟ انت اللي مش عارفة تسألي. اني ماني عارفة. وقلت وسألت. اسألي وانا اجاوب. وتزر نوم. عبد العالي الجرجاوي. اقف عبد العالي. عرفتها بالعنجليزي. وتزر نوم. عرفتها من العنجليزي والعربي. لا اهيت. مش كل واحد وعلامه. كان علامك عنجليزي. طب انا دلوقتي اسمي عبد العال. ايه دخل اسمي في حرف العال؟ يا لهو تاني. ده انت كل الحرف عندك عال. كل اسمك عال. عبد العال. عبعال. كرجاوي. عوف. عبعال. قدام الله المجيد يا بنت. انا فهمان. انا بتجل يا سكينه. انت عايزه تقولي اللي انت رايداه وعايزه تتجوزيه. اسمه عبد العال. طب ما بتتجل لاتتك نصيب. على اسمي. خلاص. ده عمره قد ايه؟ انت عمرك قد ايه؟ انا من اسبوعين فاتوا في طلعه المحمل قفلت 35. هو كمان من اسبوعين فاتوا في طلعه المحمل قفل 35. جفل. كأنه بيقفل على ناموسه. جفل. بيشتغل في البوليان. وكتاب الله انت عينك على لوي. انزل تحت. ميرالاي. تحت كمان. بشباشي. ايه بشباشي. تاج ونحل. نحلة لما تقرمك. انزل في الحضيض. مش معقولة تكوني حاطة عينك من عسكري. اطلع حبابي. حبابي حبابي. بل الخازوق يا سكينة اللي تكوني رايداه وعايزة تتجوزيه يكون قنبشة زيي. هو خد خد الخوازيق بتاعتك واطلع بره. اطلع بره يا عبعال عشان انا عندي الضغط عالي. مين فين؟ اطلع بره يا عبعال. طب ايه خلاص قالت لي اكلمك؟ قنبله تكسر شرايطك تتكنيله. خوازيق العميلي. ده انت اتنين قصيرين في بعض تتكخابه. اخرس اخرس خالص. لا مش خالص ولا كلمه. حرمه تعلي صوتها على راجل؟ والله لما يكون عيل من اللي بيلعبوا في الشارع. ده انا ابويا قتل امي عشان جالي تحم وهو بيشرب الشاي زود. طلع السكينه من الجزلان وبج بطن بمجيد. بقت مصارينها طالعه كيلو قدام. انا ما وعاش. هما اللي حكولي قبل ما اتولد. مين ده اللي حكولي؟ حكولي كلهم قبل ما اتولد. وقلت له وانت اتولدت ليه؟ عشان يقولولي. ايه اللي حصل لك يا عبعال؟ مالك يا ست سكينه؟ مالي ايه؟ كنت زي الوردة المفتحة. وانت اللي غمضتها يعني؟ ما انا مفتحة طول عمري. الله عمال
واجي لك كده واجي لك كده، اقول لك مين بيزعك لك جزمتك، مين بيغسل لك هدمتك، مين بينفخ لك طربوشك. اول حرف من اللي بحبه عبعال بيجي لي وبروح له، وعرفته من 3 4 اشهر، وما هوش لواء، ما هوش امير علي، ما هوش مش ماشي، وكل ده ما فهمتش افهم ايه انني بحبك انت يا دار يا بهيم كمان. وكتاب الله المجيد يا بيه ملا الخزون تكون ما فهمتش. اها ده انا فاهمه وهي طايره. وسكت ليه يا سكينه؟ قولي اقول ايوه هنتجوزوا بحق يا عالم يا هو. ايوه يا عالم يا هو، انا بحب الانبا عبد العال وعايز اتجوزه. ايوه هو كمان بيحبني وعايز يتجوزني. بنجوز. قلت ايه سعادتك؟ باش نجيبوا المأذون. ليه هتتجوزي يا خراسان؟